السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوان ديالي، ضاع الحلم ولكن باقي الامل. مادام الانسان عايش راه باقي الامل. كنشوف الناس كيغوتوا كذا كذا كذا، يهضروا علاش هادي علاش هادي علاش، اللي دار الله فيها خير. ولكن كاين شي دروس خصنا نستخلصهم، بحال مثلا نظمنا فعلا، نظمنا كاس افريقيا احسن تنظيم، وهذا كيعترفوا به الناس كبار كاع اللي كيعرفوا كرة القدم، ماشي اللي ما كيعرفوش كرة القدم، ما كيعرفوش حنا ما عندنا بهم غرض، صحاب المؤامرات وصحاب كذا وصحاب كذا، حنا ما عندنا فيهم غرض. اللي بغى يهضر يهضر، حيت الانسان القافلة كيقولوا القافلة تسير والكلاب هذا حاشاكم. هما هادو مثلا وهادو حنا عرفنا دابا حنايا هاد كاس افريقيا هي اللي ورات لينا كيفاش غادي نتعاملوا مع هاد الشعوب ديالنا الافارقة. ما كاين لا هذا لا هذا، ما كاينش غير حقي. مثلا جات ديك بيلانتي كنا غادي نستخلصوها نفضيو داك الماتش اللي هي في دقيقة 97، ولكن استفزوا اللاعبين وهبطوا لتحت وكذا وداروا بحال اللي غادي هما ما غاديش ينسحبوا ما والو، هذيك غير باش يداروا عليك الضغط كما داروا علينا. والسي ابراهيم حتى هو عطاو له بيلانتي ما يعطيوهاش السي ابراهيم. السي ابراهيم باين عليه مسكين، اول مقابله كبيرة في افريقيا بحال هادي، كتعرف ماشي زعما شي واحد اللي كنقولوا الرئيس ديال العميد ديال الفريق ديالو باش يكون عليه الضغط ولف هادشي هذا. ما بحال هاد بيلانتي كتعطى لواحد بلدي. انا ما كرهتش ديك الساعة فاش كانت بيلانتي هما يتجمعوا، ملي هودو هادو كيتجمعوا يدخل عنده تغيير وحده، يغير يدخل رحيمي بلاصة شي واحد فيهم، يدخل يضرب لينا ديك بيلانتي جوج انتهى. ولكن الله ما بغاش، الله بغاة ليهم، ما عليناش بصحتهم، كنباركوا ليهم السنغال واخا عندهم شي مشاكل داروهم تمايا، ولكن داكشي غادي يتعاقبوا عليه ان شاء الله، ماشي دابا. والقضية ديال لا الكره نسحب، خصنا يمشي المدرب يجي المدرب، خصنا اللاعبين، لا لا لا، هادشي كاع اللي داروا هاد الناس هادو علينا زعما هاد الجيران وهادو هادشي اللي كيغوت وهادشي كامل، حنا بغاو يشتتوا لينا الفرقة فقط. عارفين هاد الفرقة هادي عندها ما تقول في كاس العالم ان شاء الله، وغادي من دابا خططوا باش هاد الشيء هذا الضغط باش حنايا نردات الفعل ديالنا الجماهير المغربية، باش نجريو على المدرب ونجريو على واحد العدد ديال اللاعبين باش نبداو من zéro. للشعب المغربي كنطلب منه يركز مزيان معانا هاد الساعة هادي، ماشي ديال التغيير، حنايا ما عندناش الوقت لكاس العالم، غنخليو المسائل ديالنا كما هما وغادي نجددوا. كاين شي لاعبين غادي يزيدوا، كاين شي لاعبين بارك عليهم، وكاين اللاعبين اللي تيستحقوا يلعبوا غادي مثلا ناديو عليهم. وغادي تكون المقابلة ديال كاس العالم ان شاء الله هي اللي غادي تورينا الافارقة، وغادي تورينا العربان هادو اللي هنايا. ما نهضروش هاد الناس ديال الشرق الاوسط وهادوك كنعرفوهم كيحبونا كنحبوهم، غير هاد جوارينا اللي هنايا. وكان بعض الناس في المصريين، غير بعض الجماهير ماشي كاملين، ولكن بعض، ماشي نقولوا كاملين، الناس كاملين مزيان المصريين، ولكن كاين بعض شي حاجة ما دات والو في 120 مليون. وكنطلبوا من الجمهور ديالنا يبقى مركز، والمدرب يبقى مركز، واللاعبين يخليونا من ديك الهضرة ديال اقاله المدرب ولا اقاله القجاع ولا ما نظموش، ولا راه اللي كيضرك هو اللي كتبعو، ما كيضركش الانسان ما كتعرفش تهضر عليه وما تتبعوش بحال هكاك. الا مشينا للنهائيات كما قلنا زعما خسرنا النهائية، الا عقلتو على 94 كاس العالم ديال 94، كاس العالم ديال 94 كانت البرازيل وايطاليا، روماريو سجل الهدف ديال بيلانتي ديالو، روبرتو باجيو ضيع، كتعرفوا روبرتو باجيو احسن لاعب في ايطاليا ديك الوقت، وضيع دات البرازيل كاس العالم، ماشي النهائية. ومن بعد جات 2006 مشات لكاس العالم ورجعت لكاس العالم ورجعت كاين 2006 ودات كاس العالم، دات ايطاليا. وفي كاس اوروبا انضمتوا البرتغال، وفي الدور المجموعات خسرت مع اليونان، مقابله تقريبا الاولى كاع مع اليونان خسرتها مع اليونان، والمقابلة الاخيرة خسرتها مع اليونان بلادها في البرتغال. ومن بعد تنظم كاس اوروبا في فرنسا، مشات البرتغال لفرنسا، لعبت الكره في فرنسا، ربحات فرنسا في بلادها في النهاية ب1-0، دات كاس فرنسا، كاس اوروبا. ما بقاتش في اني نظمت ولا ما نظمتش ولا كذا، لا لا لا، ما يمكنش. واخا بغيتي تنظم تدي هادشي ما تقولوش. البرازيل مع في 2014 مع الالمان عطات ليها 7-0 في نصف النهائي بلادها، 7-0، ماشي نقولوا 1-0 ولا 2 ولا 3، 7-0. وهذه كره، هكا كتكون الكره، راه مرة تعطيك مرة ما تعطيكش. واخا درتي لي على كل شيء وجدتي ودرتي كل شيء، الا ما كانت شي حاجة ديالك، الا كانت ديالك واخا تكون حتى فين ما بغات تكون. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وشكرا. نعم.